बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या गनिय्यु या गनिय्यु या गनी, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, आलिमुल ग़ैबि वश्शहादह, हुवर्रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا غني يا رزاق، سبحان الله وبحمده، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، ولا حول ولا قوة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء وهو قوي عزيز. يا حي يا قيوم برحمتك يا أستغيث. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. أسألك باسمك العزيز الأعظم أن ترزقني ورزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. इस दुआ को दिन में 3 मरतबा लाजमी पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला रिज़्क़ में बरकत फरमाएगा।